والشيخ سعيد هم الذين رتبوا وجهزوا وكتب الله أجورهم، ونشكر برضه المكتب التعاوني في أبها على إعطانا هذه الفرصة أن نقدم هذه الدورة في عقد دارهم. نسأل الله يكتب لهم الأجر، وهم دائما سباقون إلى الخير. طبعا هذه الدورة كما قلت لكم اللي قدمها 5 من المشايخ، وقدمناها مرة في تامة وحضرها تقريبا حوالي 15 مكتب من مكاتب تامة، وقدمناها مرة في وادي بن هشبل وحضرها أيضا حوالي 15 مكتب. قدمتها أنا مرة لشباب رجال المع في جلسة خاصة، وأظن بعض الشباب أيضا اشتغلوا عليها. هي تنقسم إلى 4 أقسام تقريبا. القسم الأول اللي هو التعريف والمبررات والأهداف. ما المقصود بلجنة القوافل الدعوية لمن لا يعرفها؟ والمبررات إنشاء لجنة خاصة بدعوة الشباب، وأهدافها لماذا تهدف. أيضا صفات الداعية هذه كانت عند أحد الفضلاء، ولكن هذه حذفناها لأنها تأخذ منا وقت وأظنكم كلكم تعرفونها. وسائل وأساليب دعوة الشباب هذه عند أحد من الإخوة. وتنبيهات ومحاذير أيضا عند الشيخ أبو شريفة مدير إدارة الدعوة والإرشاد، كان مشارك معنا في هذه الورشة سابقا. فبسم الله نبدأ يا إخوة. طبعا كان فيه بعدها لقاء تطويري مع الشيخ علي فاعل الشهراني، يعرفونه على الخميس، هو مدير العلاقات العامة ورجل فاضل حبيب. مهارات التعامل مع المخالف، والمقصود بها كيف تناقش الشباب، تجلس معهم. استفدنا منها حقيقة في القوافل الدعوية، لكن سنعطيكم إن شاء الله رؤوس أقلام ونستفيد إن شاء الله من بعض، ونسأل الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والقبول في القول والعمل. طبعا هذه اللجنة هي لجنة تختص بدعوة فئة معينة من أو شريحة خاصة من الشباب. من هم يا إخوة اللي تستهدفهم القوافل الدعوية؟ من يعرفهم؟ سنهم من كم إلى كم عادة؟ أنت تعرفون الشباب يبدأ من سن 15 إلى سن 40، ويقولون بعضهم إلى 50 وبعدين يبدأ يدحدر. فما الشريحة المستهدفة؟ السن اللي تشوفونه مناسب أنه يوجه لهم عمل القوافل الدعوية. إيه تفضل يا عبد الله. من سن 15 إلى 30. ممتاز. في حد عنده سن آخر؟ هو تقريبا يا إخوة الشباب يحتاجون حقيقة أنه يكون لهم توجه خاص، لأن لهم طبيعة خاصة في الأرصفة، في المنتزهات، في الشوارع، في غيرها. لماذا نستهدفهم في هذه الأماكن؟ ولماذا لا نذهب لهم مثلا إلى المساجد؟ نقول طيب ليش نخصص الشباب بدعوة خاصة؟ طيب يصلون معنا في المسجد، أو نقابلهم مع الناس العامة، نقدر نلقي محاضرة في المسجد ويحضر الشباب وغيرهم. تفضل. لماذا؟ لأن يصل لو كنا في مسجد وكذا صار ملتقى دعوي، يجي أشخاص اللي يبحثون عن الملتقى هذا، لكن مقابل الدعوة كانت تذهب المكان اللي هو عادة يروح له وما يكون متواجد في الأماكن الثانية. جميل، هذا سبب. من يعطينا سبب ثاني؟ لماذا نقول لجنة مختصة بشريحة الشباب هؤلاء؟ ليش نخصص لهم؟ ليه ما نخليها دعوة عامة زيهم زي غيرهم؟ نجيب الشيخ سعد الحجري ونقول تعال عطنا محاضرة عن الشباب في المسجد. لماذا حطينا الشباب؟ تفضل شيخ. ما أسلفت لهم المنظار غير منظار الشباب ولا الشيبان ولا؟ نعم تفضل عبد الله. أيضا حتى لا ينجرفوا في المزالق والأشياء التي تؤدي بهم إلى الهلاك. جميل. طيب يا إخوة ليش نختص الشباب؟ أولا لأن الشباب ما يحضرون محاضرات، بل حتى الخطب إن حضروها يحضرون في آخر الوقت كذا، ويدعي ولا يمكن يقعدوا في الصلاة. وأيضا في نفس الوقت خطابهم خاص، لا يصلح أنك تتكلم مع الشباب نفس الكلام تتكلم مع الشيبان، ولا يصلح تتكلم مع الشيبان نفس الكلام تتكلم مع الشباب. حتى واحد جاء من دعاة الشباب وفقه الله مرة وتكلم في المسجد مليان شيبان، تكلم عن العادة السرية. شيبان كلهم، وش درى الشباب بمثلهم والشيبان مثل الأمور هذه؟ وهذا إشكال حقيقة. تستطيع تتكلم في واقع شباب عن هذه العادة أو كذا، لكن شيبان ما يدري وش تقول. وهذا هو الذي حقيقة نحتاج أن يكون الكلام في أمور الشباب الخاصة، مثل في التعلق، في الإعجاب، في مثلا عقوق الوالدين، في الشعوذة والسحر واللي يمارسون الشباب في الدنبوش والأمور هذه. ما تستطيع تقولها في المسجد، ما تستطيع. حتى لو قلتها في المسجد ما فتحها، يحتاجون مثل هذه الأمور. طبعا تعرفون أن أكثر الفئات العمرية استجابة للدعوة هم الشباب.
كم أسلم مع النبي صلى الله عليه وسلم من الكبار؟ عدد قليل جدا، والباقي شباب كلهم. يمكن تقدر تقول 90% من الذين صاحبوا النبي صلى الله عليه وسلم وقاتلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم كلهم شباب. طبعا تعرفون الواقع اللي يعيشه الشباب والفتن التي يعيشونها تحتاج حقيقة أن نخصص لهم عمل معين أو نخصص لهم لجنة خاصة. طبعا يا إخوة للمعلومية، أمارة منطقة عسير مشكورة هي التي بادرت الكلام هذا قبل يمكن 5 سنوات بإنشاء لجنة القوافل الدعوية. قالوا يعني جاء خطاب، وأنا اطلعت على الخطاب كاملا ولا زال موجود عندي، بأنه لوحظ انتشار ظاهرة الرقص على أنغام الموسيقى والقصات الغريبة وكذا، وأيضا ظاهرة ترويج المسكرات والمخدرات عن طريق اللجان الإثيوبية. فنرغب منكم يا وزارة الشؤون الإسلامية أنكم تأدون دوركم، وأيضا أنتم يا الهيئة الشؤون الاجتماعية رعاية الشباب. لما جانا هذا الخطاب كانت فرصة حقيقة أن يستغل استغلال جيد ويعني يكسب من وراء مكاسب. كان الشيخ عبد الله الشهراني رحمه الله وغفر الله له هو الذي بادر، ومع الشيخ عبد المنصور الشهري اللي كان مدير دار دعوة قديما، وبادروا مبادرة رائعة جدا وسجلوا توصيات من ضمنها إنشاء لجان قوافل دعوية في المكاتب وتكون مدعومة من الأمارة. بالفعل أنشأت ورفعوا تقريبا بحوالي 250 اسم وجت الموافقات عليها. صار هؤلاء الشباب 250 اسم من حقهم أنهم يقيمون محاضرة في أي وقت وفي أي مكان بهذا الوضع. وعندك خطاب الأمير يجيك جهة أمنية، يجيك جهة مسؤولة تقدر تفتح لك حتى أي جهة معينة، وعندك دعم واضح من الأمارة. هذه مكاسب حقيقة مهم أن نحافظ عليها. يعني أعطيكم مثال لماذا نريد نحافظ عليها. في مرة من المرات واحد من الإخوة في إحدى المناطق جاء ضبط ملتقى دعوي في شارع عام، تقفل الشارع. جت الشرطة والمرور وعندهم توجيه من محافظ المنطقة بإيقاف الملتقى لأنهم سدوا الشارع. رفض وقاموا تكلموا مع الشرطة. كتب المحافظ مباشرة الأمارة باللي حصل، ووقفت القوافل الدعوية في منطقة عسير كلها. شوف منطقة عسير تروح حدودها 500 كيلو، ووقفت لمدة سنة بسبب تصرف هذا الرجل. اجتهاد وأخطأ، مع أنه والله من خيرة الشباب، لكن يعني ما عرف يتفاهم حقيقة أو يتعامل. خلاص وقفوك. الحمد لله يا شباب، شكر الله لكم، كتب رجوكم، جانا والله توجيه، إيش رأيكم ننتقل مكان ثاني ولا نختم؟ ختمنا وانتهينا. نفس الطريقة جيزان كان عندهم برضه ملتقى في الطعس اللي انتم خابرينه، وواحد من الشباب جو الشرطة وجو جمعوا عليه وسوى لهم مشاكل ورجه، ووقفت القوافل الدعوية في جيزان إلى الآن، لها يمكن حوالي 3 سنوات. حتى الشباب يحاولون أنهم يرجعون وكذا ما استطاعوا. فهذا مهم حقيقة أن نعرف أن الأمارة أن معولة بشكل كبير جدا، ونطلع على أمور كبيرة من الجهات المختصة بالأمر، أنها معولة بشكل كبير على دعوة الشباب على لجان القوافل الدعوية الموجودة في المنطقة. طبعا كل مكتب أو أكثر مكاتب تهامة والسراء عندها لجان قوافل دعوية، بعضهم إلى 20، بعضهم إلى 25، بعضهم 5 6 مفسوح لهم، أسماءهم موجودة، يمارسون دعوة الشباب بحرية كاملة، وهذا من فضل الله جل وعلا. والذي يريد أن ينضم إليهم يرفع عن طريق المكتب اللي يتابع له، وترفع عن طريق الجهات الأمنية ويجي له فسح ويواصل دعوته، ما عندنا أي مشكلة. طبعا المبررات، الأثر الواضح والنتائج الملموسة بفضل الله لأعمال القوافل الدعوية الشبابية خلال السنوات الماضية. يا إخوة، هناك من استقام بل عمل في القوافل الدعوية وصار من المبدعين ونفع الله به، ممن كان ثمرة للقوافل الدعوية. كان على الرصيف ويخبرني بنفسه في الشارع على الحزام، مروا عليه الشباب أعطوه شريط، جلس الشريط فترة، دخل يوم في المسجل وسمعه يقول كان سبب هدايتي. جلست أبحث عن ذول الشباب اللي يدعونهم حتى وجدتهم، قلت لهم هذا العمل هو الذي كان سببا في هدايتي بعد الله جل وعلا، والله لن أتركه حتى أموت. ولا زال يعمل في مجال القوافل الدعوية إلى الآن. طبعا هنا أهداف كما يقال وكذا، لكن ما نبغى التنظير، نبغى يعني الخطوات العملية، دعوة توعية الشباب بالحكمة والموعظة الحسنة، الحد قدر الإمكان من الظاهر السيئة منتشرة في أوساط شريحة الشباب. طبعا في حواجز يا إخوة بين الشباب المستقيمين وبين هؤلاء الشباب شريحة الشباب، وقد نكون نحن السبب في وضع هذه الحواجز، وقد يكون هم
متوجسين لما يشوف المطوع يحس ان هذا انه نازل من السماء وانه يعني كائن غريب وكذا. فهذه العمل هذا في القوافل الدعويه تصح النظره وايضا تجمع الشباب وتزيل مثل هذه الحواجز. هذا هدف مهم ايضا توجيه الشباب التائبين. طبعا يا اخوه علشان تنشئ لجنه قوافل دعويه في مكتبك لابد تكون مرتب نفسك ترتيب جيد وتنضبط الامور. ايش تتوقعون يعني انت لما تجي تنشئ قوافل دعويه ايش تتوقع انك تحتاج؟ مثلا تحتاج رئيس، تحتاج نائب، تحتاج كذا. من يعطينا هيكله يعني مقترحه لعمل القوافل الدعويه، لتنظيم عمل القوافل الدعويه. طبعا عندنا مطبقه الحمد لله في ابها من سنين وماشيين عليها. لكن زي المشايخ في الخميس هاي معاذ، هل عندكم ترتيب معين رئيس ونائب ومسؤول عن كذا ومسؤول عن كذا؟ خال قد رحت قدر انك رحت لكنك لا زلت معهم الى الحين. طيب من الشباب سوي اخلاص الشيخ جزاه الله خير. ها من عنده يا اخوه هيكله؟ تفضل. رئيس. ايوه شوف الرئيس فوق لازم يكون فوق دائما. ايوه رئيس، والرئيس يعني يكلف مثلا 10 اشخاص رؤساء على مجموعات ثانيين. لا بس اذا كان عندك 20 كلهم القوافل تبغى تقسمهم مثلا، ما هي الاعمال التي ترى انها مناسبه انك تقسم او تجعل لها مثلا وظائف معينه؟ تفضل يا احمد. اولا تحديد الاهداف. ايه. ثانيا تحديد الاعضاء والرئيس، ومن بعدها خط تصير. طيب خلوني اعطيكم يعني هيكله مقترحه للي يعني معمول بها الان. الرئيس معروف انه هو الذي يدير كل شيء. النائب في حاله عدم حضور الرئيس وهذا يمكن مساعد له في بعض الاعمال. ثم عندنا المسؤول التقني. ايش معنى المسؤول التقني يا اخوان؟ من يعرفه؟ تفضل عبد الله. الصوتيات والتصوير. ممتاز، الصوتيات والتصوير والامور الخاصه. والمسؤول العلمي؟ هذا اللي يهتم في تطوير الاعضاء. ايوه اي ممتاز. طيب عندنا في ابها من يمكن 15 سنه او اكثر درس بدانا فيه في سوره قاف. الان وصلنا الغاشيه. اخر درس كان عندنا يوم الثلاثاء الماضي كان في سوره الغاشيه. حفظ ومدارسه وتفسير. جميع الشباب يحضرونه. بدأ قبل 15 أو 16 سنة من قاف والآن وصلنا الغاشية، وهذا فضل من الله. لو لم يكن في العمل هذا أو اللقاء هذا لأنك يعني خاص بالقوافل فقط بلينة القوافل، وكان نقطة انطلاق لكثير من الشباب في الدعوة إلى الله. بعضهم ما كان يستطيع يتكلم كلمة واحدة ولا يستطيع يقف في مكان أو كذا إلا بعد ما بدأ سبحان الله في هذا البرنامج العلمي وشاف أن المسألة سهلة وأنه ما يبغى لها يعني كثرة. بدأ يقرأ في الكتب ويحضر وكذا فنفع الله به. أيضا مسؤول الصيانة، شو المقصود به؟ السيارات والأعطال اللي تخص السيارة. وعندنا مسؤول المتابعة، هذا الرقيب اللي يتابع ايش اللي حصل عندك يا مسؤول الصيانة، ايش اللي حصل عندك يا مسؤول علمي، ايش صار علينا في الاجتماع الماضي، ايش ناقشنا، ايش نحتاج الاجتماع القادم، ايش الأمور اللي تبغى لها متابعة. أي نعم. هذا الورشة الأولى أو الجزء الأول اللي هو تعريف بعمل القوافل الدعوية. الجزء الثاني اللي هو أساليب وطرق دعوة الشباب على الأرصفة في المنتزهات وعلى الشواطئ. طبعا عمل القوافل الدعوية اللي يعمل به الآن ينقسم إلى 3 أقسام، وقد نضيف عليها عمل رابع أو خامس ما يمنع إذا رأيتم. العمل الأول اللي هو المصليات المتنقلة. أظن كلكم تعرفون المصليات، في أحد ما يعرفها؟ في أحد ما يعرفها يا إخوان نشرحها له؟ مصليات متنقلة. العمل الثاني اللي هو الملتقيات الدعوية، تعرفونها كلكم. ملتقيات نروح مكان تواجد الشباب نفرش الفرش ونصلح سماعات ويبدأ الترتيب في دعوة الشباب وفي برنامج معين يعني نمارسه معهم. النشاط الثالث اللي هو الدعوة الفردية. كيف الدعوة الفردية؟ تنزل على الشاطئ، تروح أنت مجموعة معك، تتفقوا مثلا أنتم 10
وهذا الشاطئ أمامكم. الشاطئ طبعا له جهتين يمين ويسار وفيه جهة مقابلة، تنقسمون إلى 4 مثلا مجموعات، هذول أن تروحوا يمين وأن تروح يسار، وهذولك يروحون يمين ويروحون يسار. موعدنا الساعة الفلانية في المكان الفلاني، مثلا نزلنا الميدان الساعة 12، الساعة 2 نلتقي في المكان الفلاني عشان خلاص ينتهي العمل توكل على الله. هذا هو يعني مختصرها. في طريقة جميلة جدا قبل أن تنزل الميدان، مثلا ميدان أول مرة تنزل فيه، هل تروح تطمر على طول تروح توزع الشباب؟ لا، سووا يسمونها جولة استطلاعية، فرة كذا بالسيارة تشوف ايش واقع الشباب وش يحتاج منك الميدان عشان تبدأ تشتغل في هذا الميدان. مثلا جيت مثلا على البرحة هذه الكبيرة اللي في محايل القديمة الآن لغوها، جيت وإذا عندك أعداد هائلة من الشباب وتبغى تسوي لهم مثلا جلسات فردية، لكن في تفحيط وفيه غناء وفيه إزعاج وفيه مضاربات، لن تستطيع تجلس معهم، فتقرر إيش؟ أنك ما تسوي عندهم جلسات فردية، تخلي واحد غيرك يجي يسوي ملتقى عندهم يجمع الشباب بطريقة أخرى، هذا حل آخر. لكن تروح للأماكن الأماكن الموجودة، الأماكن مثلا اللي وضعها مثلا مفتوح، بعيد عن الرجة، بعيد عن صجة الشباب، جلسات هادئة، عندهم شيشة، عندهم أغاني خفيفة، عندهم مثلا جلسة كبيرة كذا، يعني تذهب إليهم وتقصد هؤلاء وتجعلهم هدفك في مسألة الدعوة الفردية. لكن انك تروح تجلس في مكان ما في أمل أنه يسمعونك ولا يدرون عنك، فهذه ما هي مناسبة. لكن مناسب فيها شغلة أنك تقيم فيها ملتقى. طبعا ما هو صحيح أن نروح 7 كلنا على جلسة واحدة، ولا هو صحيح أنك تروح واحد لحالك. أفضل شيء أنكم تروحون 2 إلى 3 بحسب احتياج الميدان. موسى عليه السلام ماذا قال لربه؟ واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا خبيرا. طبعا في مسألة مهمة يا إخوة، وهي عدم إنزال الشباب الوسيمين في واقع الشباب حقيقة. يقعدون اللي في الجلسة، خاصة تعرفون هذول اللي في الجلسات مرة مسلمين اللوحات، فتجيب لهم واحد وسيم سهرة الليل عليه ضيف، والله فهذه مشكلة. وقد يعني كنا نحذر بعض الشباب نقول له اقعد في السيارة، إذا مرة اقعد في السيارة وتفرج وكذا، لكن لا تنزل مع الشباب ولا تقعد معهم الجلسات. هذا لا يعني واحد وسيم زي المفروض ما ينزل. الله يقبل. تفضل. لا حرج، هذه مداعبة. طبعا جيد انك تاخذ معك أشرطة وسيديات، كتيبات هذه ايش رايكم فيها؟ تمشي ولا ما تمشي؟ خليها تقعد، ما هي مناسبة للشباب. ليه؟ ما قروا دروسهم وكتبهم، باقي يقرون لك الكتيبات الأخرى. فجيد إذا طلبك أحد أنك تعطيه، إذا طلبك، ولكن تكون موجودة معك. الأشرطة والسيديات طبعا الأشرطة قديمة نحن الكلام ده ترى الورشة دي ما عاد يستخدمون الأشرطة إلا قليل، لكنها موجودة. يعني جيد إذا جيت تشتري وأنت كلجنة قوافل دعوية عندك ميزانية مثلا أنك تشتري 10,000 شريط، لا تشتريها كلها شرطة، اشتر 2000 أو 3000 شريط والباقي سيديات. الشغل الآن أصبح السيديات، تحصل لك هاي لك 76 وقد مركب له جهاز حق سيدي فيها، ما عندهم، ما عاد فيه، خلاص صارت الأشرطة قديمة جدا. مسألة استشعار وتجديد النية لستم في حاجة نتكلم عنها، لكن حقيقة أنها هي الأصل وهي الأساس. قل لمن لا يخلص لا يتعنى. إذا بتروح علشان تنبسط وعلشان تفلها وتتمشى وعلشان الشباب يشوفونك وعلشان تصير مشهور ويطلع لك مقاطع في اليوتيوب، والله هذه طريق إلى النار والعياذ بالله. فالإنسان حقيقة مثلكم ما يوصى يستشعر هذه مسألة مهمة جدا، وهي مسألة الدعاء. وهذه هي طريقة الأنبياء والصالحين يا أخي، أنهم يكثروا من الدعاء في جميع شؤونهم. ما المانع أنك قبل تنزل الميدان تروح تتوضأ وتصلي لك ركعتين وتجلس لك مع نفسك يعني 3 4 5 دقائق تستشعر النية وترفع يديك أن الله يسددك هذه الليلة وأن الله ينفع بك شباب المسلمين. والله يا إخوة أن هذا الدعاء أن يفتح لك مغاليق القلوب، وأنه يشرح صدرك، وأن حتى أنت أنك تدخل في هذه الدعوة تشعر بلذة وحلاوة إيمان عظيمة، حتى أنت لما تحدثهم يرق قلبك وتشعر براحة نفسية واستشعار الكلام اللي تقوله. لماذا؟ لأنك جددت نيتك وهيأت نفسك ودعوت الله بالثبات والتسديد والهداية، ما يخيبك الله جل وعلا.
طبعا يا إخوة بعض الشباب تقول إنه مستلم ذيك الليل، حصل شباب جالسين تقول إنه مستلم، جاء ويسبي هذول الشباب جالسين، وإذا قدوا عندهم قال السلام عليكم، اختلعوا كلهم قالوا إيش ده فين جانا؟ خطأ حقيقة أنك تطمر عليهم بدون استئذان وبدون ما تعطيهم خبر وكل شيء. إيش الطريقة الصحيحة؟ الشباب جالسين هناك يعني اعتبرهم قريب كذا، لكن المفروض على بعد 5 6 7 أمتار 10 أمتار وأنت بعيد كذا من بعيد، السلام عليكم، خاصة إذا كانوا جالسين في جلسة خاصة محوطين السيارات، اضرب معهم خميرة معهم بلا، خلهم لا تفجعهم، خلهم على الأقل شوية يشلشلون ويكفتون بعدين ادخل عليهم. جالسينك السلام عليكم مساكم الله بالخير، أما إذا كان المكان مفتوح سلم عليهم من بعيد وادخل ما يمنع، لكن إذا كانوا في جلسة كذا مغلقة اضرب معهم مشكلة، تسلم عليهم، إذا قالوا تفضل عادة الشباب يقول لك تفضل، مستحيل ما يقول لك تفضل، تفضلوا ما نبغى نشغلكم، لا تفضلوا تفضلوا. بعدين يعني في البداية تتلطفون معهم، كيف حالكم يا اخوان، وسامحونا ونبتسم لهم، ويعني والله جينا نسلم عليكم ونجلس معكم، اعطوهم علم مثل العلوم اقلبوها قبيله، وجينا نجلس معكم ونسلم عليكم ونجدد العهد بكم ونذكر الله واياكم لو دقائق لعل الله يرحمنا. ثم يمنع يا اخوان الواحد يعني يتلطف معهم، يعطيهم نكته كذا في البدايه، يعطيهم كذا، يفتح الآفاق قبل النوع، لكن ما تكون نكتة مهينة أو أنه يذل نفسه أو كذا علشان يبسط شيء، لا، يكون مثلا كلمة جميلة كذا، شو أخباركم؟ ولا تعبتوا؟ يقولون ولا ندمت. كيف أنتوا؟ هذا أحيانا تيجي عند الشباب وهم يرقصون تقول لهم ولا تعبتوا؟ يقول لك ولا ندمت، يعرف أنك إيش؟ أنك نقدته بس بطريقة حلوة. فتجي عندهم عود ولا عندهم شيشة تجي لهم بطريقة معينة، يعني أساليب عاد الإنسان مع الدربة ومع الميدان وكذا قد يعني يتعود على مثل الأمور هذه ويكسب مهارات كثيرة جدا. أيضا المسألة الأخرى يا إخوة أن ننظر لهم نظرة مساوية لنا، لا تنظر لهم أنك والله فلان العلامة شيخ الإسلام اللي ما بعده، أنا الداعية، أنا المفوه، وأنا اللي ما بعدي، وأنا الطائع، وأنت الحقير الراعي المعاصي وراعي الذنوب. لا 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 والله يا إخوة الكلام الذي نتكلم هذا نحن وإياكم نحتاجه، لا تظن أن نذكركم فقط، نذكر أنفسنا، نحن في حاجة لمثل هذا الكلام، نحن في حاجة حقيقة نتذاكر، وهذا المجلس مجلس مبارك وعظيم، أسأل الله أن يرحمنا به وأن يكتبنا لكم الأجر وكذا، لكن النظرة حقيقة الفوقية هذه تجعل الشباب سبحان الله يعني يكشون الواحد، يحسون كذا أنه جايهم يعاتبهم. أو مسألة الدعاء لهم يا إخوة من أجمل أساليب فتح القلوب، سواء في الجلسات أو حتى في المحاضرات أو حتى في الخطب، أنك تدعو الله يغفر لكم ويوفقكم ويحفظكم ويسددكم يا شباب الأمة، والله إننا نعلم في كلكم خير، الله يشرح صدوركم، الله يجمعنا بكم في الجنة. يعني أنت الآن حتى مثلا لو جيت عند شباب يرقصون قول يا شباب الله يحرم وجيهكم عن النار، بس لا تقول لهم طفوا المسجل ولا خلوا الرقص. تحصل واحد يدخن الله يغفر لك الله يغفر لك، كم تسوى هذه؟ بدل ما يجي واحد يقول ما تخاف الله جالس تدخن تسمع أغاني قاعد ترقص في الشارع، الأمة تقتل وتشرد وأنت استغفر الله، ما يسلوب ولا أي طريقة حقت. لكن تأتي بطريقة الدعاء هذه مباركة جميلة. إيش رأيكم في المواضيع يا إخوة التي يناسب أنها تلقى على الشباب في الأرصفة؟ من يختار لنا عناوين معينة أو مواضيع معينة عامة يعني؟ تفضل عبد الله لا تنقش منه. أساليب الاستقامة. خلني أضيع عشان ما تنقش. ها؟ أساليب الاستقامة. أو طرق الاستقامة. جميل. نعم. مراقبة الله. جميل. تفضل. جميل. الصلاة. ترى القلب أخضر. يكفينا شركم يا التندحة. من عنده عناوين ثانية. إيش رأيكم في الكلام عن الجنة؟ الكلام عن الجنة. ترى الترهيب حقيقة أنا وجهة نظري أنه يعطى 30% من الوعظ و70% في الترهيب و70% في الترغيب. حقيقة الناس ترى يحبون يا إخوانك تشوقهم، هو أصلا داري أنه مذنب وداري أنه عاصي، وبعضهم حتى قد يأس من هذه الدنيا، وبعضهم ما يصلي وحالة حاله ويقول أنا في النار أنا في النار والعياذ بالله. تجي تزيد تخبلها زيادة شرط. لكن زي ما قال الشيخ خالد أحيانا بحسب نظرتك لهذا الشاب، أحيانا يا إخوة قد تأتي عند شاب سبحان الله لو حدثته عن النار وعن القبر وكذا بيزيد يخبل زيادة ولا عاد بيسمع لك. لكن لو تجيه بحديث مثلا آخر رجل يخرج من النار ويدخل الجنة، وهذا من أرجى الأحاديث حقيقة التي جاءت في السنة، حديث عظيم. تأتي مثلا بحديث قاتل 100 نفس،
تأتي بحديث كعب بن مالك في التوبة، تأتيه مثلا بوصف الحور والعين، تأتيه بوصف مثلا طعام أهل الجنة، نعيم أهل الجنة. هذه من أعظم سبحان الله المواضيع التي تصلح للشباب وترقق قلوبهم، ولا يمنع الإنسان أن يتكلم عن غيرها كما ذكروا الإخوة. لكن دعوني أضرب لكم مثال. جيت على شباب هم معهم عود، معهم دربكة، ومعهم شيشة، ومعهم بلاوي. تخيلوا انهم قدامكم الان وتبغى تجلس معهم، ايش تفكر انك تتكلم معهم قبل ما توصل لهم؟ ايش ترى ان الموضوع يناسب الكلام عند هؤلاء الشباب؟ هل ترى انك تتكلم مثلا في الرقص وفي الغناء، في المخدرات، في الدخان، في الشيشه، في الحب والغرام، ام ترى مواضيع اخرى؟ ها يا اخوان شاركونا. تفضل يا شيخ يحيى. بالنسبه للشاب الذي على هذا الامر ما اتى الى هذا مثل الاغاني الا هو يبحث عن شيء مفقود نعم. مثل السعاده. نعم. تفتح له افاق الاستقامه والسعاده والجنه. نعم. تعطيه امل. جميل، هذا اقتراح من الشيخ. من عنده اخر؟ تفضل شيخ. اي منكر يعمل اي شيء او اي شخص تجد على منكر المصادمه ما تخرج معك نتيجه. فهمتوا كلام الشيخ؟ يعني لا تجيه يدق عود، تدرون ان هذاك انه مات ويدق عود، ما تخاف الله، الاغاني حرام، من تقصد؟ هو ايش بيفهمها؟ من تقصد؟ قال الله لا يكثر خيرك، ايش بك علي؟ ما حصلت لا، هو بيدري انك تقصده، ولذلك كلامه بعاد صحيح. طيب ايش الحل؟ اعطاء حلول، اعطاهم حلول على الذهاب. هذه في الاخير، لكن ايش الحل؟ ايش الموضوع اللي ترى انه مناسب تتكلم فيه في جلسه اجتمعت فيها منكرات ظاهره امامك؟ نعم. اعطيهم زي ما قال الشيخ طريق السعاده في التوبه. جميل. التوبه ترى كثر الكلام عن التوبه يقلبنا مرجئه. عرفت يا شيخ؟ احيانا بعض الشباب يتكلم عن التوبه كلامه حتى في السجون، ترى اذا رحنا السجون قالوا عندك موضوع غير التوبه، كلنا ابشروا عندنا موضوع ان شاء الله غير التوبه، كل اللي يروحون يتكلمون عن التوبه، مهمه التوبه لكنها ما يكون التركيز عليها، ولا التوبه هي الاساس. والله جل وعلا يقول للصحابه وللنبي صلى الله عليه وسلم: توبوا الى الله. نعم، لقد تاب الله على النبي والمهاجرين. نعم. شيخ يطرح لهم قضية حسن الخاتمة وسوء الخاتمة. هذه نعم وعظ ممتاز. يعني مثلا يبعث يعني يموت الإنسان على ما بعث عليه مثلا. ممتاز ممتاز. طيب ايش رايكم في مراقبه الله جل وعلا وذكر آلاء الله وعظمه الله؟ انا بعطيكم يعني لماذا نتكلم بكلام عام؟ احيانا قد ترى منكر ظاهر، صح؟ طيب هذا الشاب يصلي ولا ما يصلي؟ كيف تعرف؟ تدري انه يصلي ولا ما يصلي؟ ما تعرف، اول مره تقابله. تدري انه يصلي ولا ما يصلي؟ ما تدري، يمكن ما يصلي. طيب هل هو عاق والدين ولا بار والدين؟ ما تدري. هل هو يستخدم السحر والدنبشه والامور هذه ولا ما يستخدمها؟ تعرف؟ ما تعرف. انت عندك منكرات ظاهره، قد تتكلم في المنكر الظاهر هذا على اغاني، والاغاني ما تساوي شيء بجنب عقوق الوالدين، ولا تساوي شيء بجنب السحر والكفر بالله، ما تساوي شيء بجنب اللواط وبجنب. فالافضل انك تتكلم بكلام عام، وهذا هو الصح. اذكر شيخنا الشيخ عبد الله رحمه الله كان يقول: يا اخوه اذا تتكلموا مع الشباب او حتى مع الناس هم، تكلموا في اللي فوق السماء واللي تحت الارض. تكلموا في اللي فوق السماء واللي تحت الارض، اللي في النص ذول اتركوه. حقيقه هذا اللي يحتاجونه الناس. ما اجمل انك مثلا تجمع لك كم آية وحديث وكذا وعن مثلا وصف الجنة أو مثلا عن عظمة الله جل وعلا، أو موضوع مثلا فيه كلام عام وتطرحه على هؤلاء، مثلا مراقبة الله جل وعلا. تأتي بحديث الرجل الذي جاءه عمر ويعني طلب منه أن يعطيه الشاه أو كذا، المهم تأتي بشيء يعني مناسب. طبعا الشباب أحيانا يستفزونك: طيب إيش رأيك في الحرب اللي قائمة الآن في العراق؟ تقول له: يا أخي والله لاني وزير خارجية ولاني وزير داخلية، ايش تدخلني انا جايك ادعو الى الله جل وعلا بس. بعضهم يستفزك ايش؟ ماخذ فكره عن الشباب انهم ارهابيين وذول المطاعم ما هم، فيبغى يستفزك مدخل، او قد يكون له يعني مآرب اخرى. فانت تقول له: يا اخي والله انا ما جيتك احدثك لا عن سياسه. او بعضهم يقول لك: هل الجهاد فرض عين ولا فرض كفايه؟ قول: يا اخي شوف المفتي، شوف في الرياض، روح اساله واذا جاوبك كيف كنت يعني لا تخوض في ايضا مسائل الفتوى. اذا جاءك وانت يعني ما عندك علم، اذا كان عندك علم لا تفتح طريق، لكن إذا يعني لأنك جاي أنت لغرض معين، وقول له: هذا جوالي مثلا اتصل عليه، أو هذا جوال الشيخ فلاني أو كذا. إذا ما عندك علم اتق الله جل وعلا ولا يجوز لك. لكن إذا عندك مثلا علم أو عندك فهم في مسألة معينة
وانت متاكد منها وضابطها وضابط مسائلها، ما يمنع انك تجيبه بطريقه، لكن لا تفتح نفسك فينقلب الوضع فتوى عندك جلسات ثانيه تبغى تزورها وتبغى تجلس معها. ايضا قد دقيقه عبد الله، ايضا قد يتكلم معك يقول لك يا شيخ ما رايك في ناخذ من اللحيه؟ اذا قلت له والله حرام قال لك طيب شوفوا فلان الشيخ الفلاني ولا فلان الفلاني ولا الوزير الفلاني ولا العالم الفلاني شوفه ماخذ من لحيته، تدخل نفسك في احراجات وكذا. تقول له يا اخي انا لست مفتيا، انا جيتك احدثك داعيه فقط على قد حالي، روح اسال غيري، اسال الشيخ سعد الحجري، اسال الشيخ فلاني او كذا. بتكلم لك مثلا عن مسائل في الساحه مثل كشف الوجه، مثل يعني الجماعات، يقول لك ايش رايك في جماعه الاخوان، ايش رايك في جماعه التبليغ، ايش رايك في جماعه مدري ايه. حاول انك يعني تطلع على الدائري، لا تخليه على الخط السريع علشان يفك شرك. تفضل. في مسألة المراقبة. ايه مسألة مراقبة الله. ايه الأم البنت التي أتت إلى أمها عندما طلبها اللبن. ايه قالت دعينا نخلطه بالماء. ايه قالت إذا كان الأمر لا يرانا فإن الله يرانا. أحسنت أحسنت، بيض الله وجهك. طبعا هذا تكلمنا عنه قبل قليل، هو عدم الحديث عن منكر الظاهر زي ما قال أبو معاذ لأنه دخل علينا أيضا في، لكن كلام عن تقوى الله، عن وجوب طاعته، عن الجنة، عن النار. طبعا هذا اقتراح من الشباب، يقولون أن الوقت الجلسة الاختصار في الوقت، عدم الإطالة من 7 إلى 10 دقائق. ايش رايكم؟ الوقت هذا مناسب من 7 إلى 10؟ لا تجاملون، تروني عارض الفكرة هذه. تفضل. 7 كالطويلة. ايه من عنده رأي آخر؟ حسب يا شيخ الجو، بعض الشباب ممتاز. لا أيضا يا شيخ بحسب رؤيتك للميدان، أحيانا تيجي مكان ما في إلا 5 جلسات، يمديك تخلصون في ساعة، تجلس مع كل واحد مثلا 10-15 دقيقة، ايش المانع؟ خاصة شفتم متقبلين وحريصين. لكن لو عندك شاطئ فيه مثلا 100 جلسة وتبغى تجلس مع كل واحد 10 دقائق، بإذن الظهر أنت باقي ما قد مشيت، فما هو صحيح. لكن حسب نظرتك للميدان، ومع الوقت يتدرب الانسان ويعرف ان هذول يحتاجون كذا، خاصه اذا انهم مصرين عليك انك تجلس، ما يمنع تعطيهم شيء من الوقت، لكن لا تطيل كثيرا، لانك يعني تروح من عندهم وهم يقولون يا شيخ اجلس، بالله انت تجلس احسن ما يقولون الحمد لله اللي فكنا منه. فانت خذها براسك وكفكفها شلشلها احسن ما يعني يدعون بالفكه منك. في احيانا بعض الشباب ممكنكم انتم من عمل يعني يشعر بحاجتهم حقيقه الى مستشار، يجيك يقول لك والله مثلا انا عندي مشكله كذا كذا، انا عندي مشكله كذا كذا. انت كعضو قوافل دعويه اذا جاك شاب يستشيرك في مساله، ماذا تفعل معه؟ من يعطينا حل يا اخي؟ من اصحاب الجلسات يا شيخ. واحد شاب انت جاي اصلا مستهدفه بوعظ او بكذا، ثم بعد ما قدك ماشي قال لك والله ابغاك لو سمحت، وجاء وعرض عليك مشكله، ماذا تفعل معه؟ اعطيه جوالي واتواصل معه في الوقت. هذا مخرج 10. انت نقشتها. هذا تفضل احمد. انظر للمشكله، كنت استطيع مثلا عندي حلها ولا احاول الغي نزل معي شوي بس. كذا لا نزل عشان بس. طيب تفضل. تخصيص وقت اضافي. كيف؟ تخصيص وقت اضافي. لا هذا اذا كنت مستشار، صح؟ صح؟ يعني اعطيكم مثال، بعض الشباب بعد ما ينتهي من الجلسه، المستشار الشبابي وعنده مسكين توه مخلص اظن متوسط داخل في الثانوي وعزابي، ومسكين دوبه استقام ما لها 2-3 شهور، وحاط رقم استشارات للشباب، مصيبه. يعني انا مسكت واحد منهم قلت له يا اخي بسالك سؤال، قال نعم. قلت جاءك شاب، نسال الله ان يحفظنا واياكم، بالفعل هذا حصل يعني، وقال لك انه وجد والدته والعياذ بالله مع رجل في البيت. يلا رقع، يلا عطى حل، انت مستشار الان، حاط اسمك مستشار وحاط رقمك. يقول ما ادري انا اعلم ابوي ولا اسكت، هذه امي وهذا ابوي، وهذا واقع حق في شاب جاء وتكلم بالكلام ذا، قال لك هذه مشكلتي، اعطني حل. ها حد منكم عنده حل للشاب هذا؟ اعطونا اللي عنده حل يتكلم يا اخوان. هذه مشكله ترى تحصل. ما امر اخر، بعض الشباب المستشارين الشبابيين اللي ما قد تزوجوا يتصلون على البنات، كيف وصلوا له؟ جاء مثلا تسال اخوه
اخوها مثلا، عندي بعض الاخوان ما هو نعم المذهب عنده واسع شوي، فقال له عندي الشيخ فلاني هذا مستشار وهذا تبغى تسالينه سؤال، واعطاها اتصلت عليه بنت، كيف حالك يا شيخ؟ طيب شو اخبارك؟ عندي والله مشكله، في واحد ابتزني وسوى بي وطلع بي ونزل بي. هذا يا اخوه وهو متزوج ورجل كبير عاقل عمره من 50 وفوق، حقيقه انه ما يستطيع يصبر ولن يتحمل. واعطيكم مساله وغير قابله للنشر، هناك من تصدر لفتاوى النساء وتأويل الرؤى وسقط في حبالهن والعياذ بالله، بل ترك الدين كله. اي والله يا اخوه، فلا تعرض نفسك للفتنه. فيه بعض المشايخ في فتاوى نوع الدرب، ما شوفوا عالم من هيئه كبار العلماء، ما يسمع كلام امراه ولا يستمع لامراه، ياخذ المقدم السؤال ثم ينقلها للشيخ، يا شيخ هذه السائله تقول كذا كذا، اذا كانت امراه ما رايك يا شيخ؟ اما اني ما عاد بعدي واني واثق من نفسي واني والله اني احصن نفسي واني ما بفتن، هذه ما حد يامن على نفسه، خاصه فتنه النساء في هذا الوقت. يا اخوه النساء من يفتح لهن الباب مصيبه. انت اذا كنت طالب علم او مستشار او كذا تستطيع تستخدم وسائل التواصل الحديثه الان في قضاء حوائج. كيف؟ اتصلت عليك الشيخ حياه واحده، ايش تسوي بها؟ ترحب بها. يا شيخ ما الطريقه يا شيخ الصحيحه؟ انت طالب علم الان وعندك تستطيع تفتيها، تستطيع تحل مشكلتها. بالنسبه للنساء اذا فيه من يقضي فتواها من انت يا شيخ، انت فرض عين عليك انك يعني تقضي، يعني تجيب على سؤالها او يعني تجيب على استشارتها. هذا حل عند الشيخ، من عنده حل اخر؟ لا نحن ما نتكلم انك خاص، فرض عين عليك، ما في الا انت في هذا البلد، المفتي والمستشار وطالب العلم، ما في الا انت، لابد انك ترد عليها. هي تفضل. رسالة ابو معاذ. هذه يا اخوه الان الواتساب حل حقيقة. انا اقول يا شيخ يعني لو حتى لو رد عليه مثلا الكلام ما يكون كلام يعني عادي، يكون كلام رسمي. اقول لا تفتح الطريق على نفسك نهائيا، قل لها يا اختي ايش عندك؟ عندي سؤال، راسليني على الواتساب وانا اجيبك، انتهى. واتق الله جل وعلا، اذا قلت لها بتجيبها اجيبها، لا تفتح لها باب تروح تتصل على واحد غيرك فتسقط في حباله. يا اخوه في قضايا يعني والله اني استحي اتكلم بها امامكم، من طلاب العلم ومن الفضلاء الذين عرضوا انفسهم فتنه النساء وسقطوا فيها. في فتنه اعظم من فتنه النساء وهي فتنه المردان، هذه نسأل الله العافية. أيضا فتنة يقول والله بمشيه معي علشان أكون له بيئة وما أبغاه يروح، ثم إذا به يا إخوة حصلت أمور أمامي والله وأنا أراها في بعض الجولات الدعوية من فتنة بعض الشباب اللي يتصدروا للدعوة، لأن أكثر الشباب اللي يتصدرون دعوة الشباب بعضهم دوبه طلع من السجن ما له يمكن 6 شهور، وكان لكنه تاب وطلع وتصدر دعوة الشباب من باب أنه يبغى يصلح شيء. لا قد قوي إيمانه ولا قد أصبح عنده يعني إيمان قوي يستطيع يدفع به الشهوات والشبهات والعلم، فيأتي سبحان الله يطمر في الشغلة هذه، وإذا بيحن الماضي جاء هذا الولد ذكر الماضي وبدأ يطبق وسقط في الفتنة. يا إخوة في أحد الدعاة والله يا إخوة ضبط عليه 3 قضايا تحرش بشباب بواسطة القوافل الدعوية، وأعرف قصتها كاملة. ليش؟ كان خريج سجون وما خلاص الإنسان إذا تاب الله عليه، لكن فجأة طلع من السجن قالوا تعال يا فلان عطنا قصتك، تكلم في مجلس قالوا لا لازم تطلع في الإعلام، طلعوه. وإذا بقدوا مشهور مشاهداته بالمئات الألوف، وإذا بقدوا في كل منطقة يدعي إلى الله داعية، وهو مسكين ما قد تقوى إيمانه، ما عنده شيء ولا حضر دروس علمية، ما يعرف يقرأ قرآن، ما يعرف ينطق حتى كلمتين مع بعض، وفجأة سبحان الله صار داعية وصار مشهور، والشيخ فلان واستقبال وتذاكر وسكن وسيارة تجيبه من المطار وتوديه، صدق إنه صار شيخ. شوفوا فرعون، تعرفون فرعون مشهور معروف، من اللي حطه إله؟ من يعرف؟ من اللي حط فرعون إله؟ من هو؟ واحد قريب منه، لا واحد مشهور، هامان. مع الوقت صدق فرعون إنه إله، جاي يبغى يسويها على من؟ على هامان.
قال له ماني ربك، قال على هامان يا فرعون، من اللي حطك اصلا اله؟ فبعض الشباب خلاص يصدق بعد فتره انه صار هو يعني الشيخ والداعيه واللي ما بعده، وهو اصلا مسكين ما عنده شيء. فلا تصدق نفسك ولا تفتح نفسك، لا، رب نفسك، وايضا يكون في مجال في الدعوه وفي الامور هذه. بعض الشباب يظن ان صلاح الامه في جلسته هذه اللي بيجلسها 5 دقائق، وان الامه كلها ستذهب مباشره بعد الجلسه تروح تحرر القدس. فيبغى يستعجل الثمره، يبغى الشاب هذا انه يتوب مباشره، وانه يعود الى الله، وانه كذا، وما يفكه الا قد يقول ماني ساري ذا الليل الا قد اعطاني كل شيء، وقد اعطاني الحبوب اللي معه، واعطاني الحشيش، واعطاني الخمر، واعطاني العود، واعطاني الدربكه، وابغاه يتوب، وابغاه يروح ذا الحين على طول يقصر ثوبه ويربي لحيته. ما هو صحيح، ليس عليك هداه. انت تتكلم بدين الله جل وعلا، والدين عظيم، وتطرح دين الله امام الشباب اللي اراد ان يتبعه يتبعه، انت بين لهم ليس عليك هداهم. والثمره ان جت هذه عاجل بشر المؤمن، ان لم تاتي فالهدايه من عند الله، وما تدري لعل يجيك يوم من الايام واذا بهذا الشاب يقابلك يا شيخ فلان تذكر ان جلست معنا مكان فلان، هذه عاجل بشر المؤمن تسره ولا تغره، يعرف ان الفضل انه بالله جل وعلا. من اللي قد جلس منكم مع رافضه؟ جلسه رافضه ماشي، ماذا فعلت؟ والله يا شيخ ناقشتهم بعد ما شاء الله، علي بن حسن الألمعي، ايش عندك كم تناقشهم؟ في العقيدة؟ ايش ناقشتهم فيه؟ لا يا شيخ مو ناقشتهم في احسن ناقشتهم في المسائل العقدية، قلت ما شاء الله عليك، هذا وانت في مستوى الأول، كيف لو انك قد قاضي ما شاء الله. بالله كويس. يقول عمر العيد ونحن في الجامعة اختبرنا بالطحاوية، وبعدين قسى علينا بالاختبار. قلنا يا شيخ عمر ايش هذا؟ قال يا رجال انتم في المستوى الخامس، مشايخ والله ما تكلمونا، حتى الواحد يمر بالسير ما يسلم علينا، خلنا نشدد عليكم الحين نشوف علمكم، اعطونا العلم. سلام يا شيخ، تقول انت مستوى سادس ها؟ ذكرت لهم مسألة حديث النبي صلى الله عليه وسلم ايه طيب ايش اسمه؟ هم كفار ايش؟ لا هم قالوا هم احنا على مذهب وانت على مذهب، ايه فذكرت لهم الحديث الاخر. جزاك الله خير، مع انها وجه الدلاله، لكن احد منكم جلس مع رافضه يا اخوه؟ احد منكم جلس؟ تفضل. اولا عرفنا باسمك يا شيخ وعملك ومكانك الدعوي. عبد الله بن قبسون الزهراني. ايوه الشباب يعرفونك. في جامعه الملك خالد داخل التربيه. الله يوفقكم في الشريعه ها ولا في؟ الله يوفقكم ها؟ ما شاء الله. قعدت معهم شيخ تضاربنا في الافكار. ما بالافكار بس بسيطه. تراكم يا الزهرين تجيكم غزله تجيبوا العيد. كلام زايد لا استفاد منه. الله يبيض وجهك. ما الحل يا اخوه؟ ها اللي حتى اللي ما جلس معهم يعطينا، جلست معاه رافض اسماعيليه ولا غيرهم، هذه نحصلها حقيقه في الشواطئ والمنتزهات، ايش الحل؟ تشرح له الطحاويه مثل ما شرحها ابو موسى جزاه الله خير. كيف يا شيخ؟ جئت ليلة وجلست مع الرافضة، والله أول ما أرحب ما أدري ايش عرفت أنهم يمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالكم يا رجال؟ طيبين. من فين؟ قالوا من نجران. يا 100 ونعم مليون، يلا حيهم يا مرحبا. ايش اسوي؟ قلبتها قبيله، لكم حق علينا واجب، ولازم تغدون عندنا بكره ولا تعشون، وهذا جوالي ولابد تزورونا. والله حيه يا مرحبا، الله يحييك وعلمك. كفتها وامشي. شو اسوي؟ احدثهم عن الغنى ولا عن ترك الصلاه؟ ما ينفع. تحدثهم عن العقيده ما هم حولك، دين ابي وجدي ما هو بحول. فما الحل؟ انك تسوي لك مخرج وتطلع، لا تناقشهم ولا تجادلهم، واذا قال لك لنا مذهب لكم مذهب قل سلام عليكم خلاص. ممكن يجيك واحد يسالك بعدين يستفسر منك يبغى شيء، عاد هذا شيء ثاني. اشوفهم يا شيخ. اسمح لنا بس يا شيخ عشان الشيخ قبلك. شيخ الله يحفظك، انا اقول لو وجدت في الميدان بعض الشباب الاسماعيليين ذولا بس انهم صار في السن ايه ثانوي ولا متوسط ولا في السن يعني تخرج من ثانوي، في بعض له يعني له لين شويه يتعامل مع هؤلاء، يمكن كبار خلاص لكن صار هؤلاء. والله يا شيخ أنا أقول يعني إذا وجدت عليه فرصة أو هو طلبك أو جلس معه، أنك في البداية تتعامل معه بتحبيبه إليك وتتودد له، ولا تحاول تناقشه
مذهبه وطريقته إلا إذا سألك، فإن كنت تعرف جاوبه، ما كنت تعرف قول والله أنا ما عندي ذاك الفهم، لكن إذا أردت كذا هذا جوال الشيخ الفلاني أو راح نجلس عند الشيخ الفلاني أو كذا. ترى كثير منهم يعلمون أنهم على الباطل، لكن ما ردهم إلا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. هذا حقيقة من واقع الإسماعيلية، كثير منهم ترى يدري أنه على باطل. تفضل. اشوف ترتيبهم افضل، انك تاخذ بس ارقامهم هذا إذا إيش تبغى بهم؟ وتوصلهم بالواتس من طريق المشايخ اللي فاهمين. لن يقبلوا منك. في مشايخ إيه ممكن المتخصصين او كذا او بطريقه، على العموم اذا رايت منهم اقبال وحرص على انهم يعطونك رقمهم وتاخذ رقم ياخذون رقمك ما يمنع. حلو هذه صح؟ انا على حديث الرسول صلى الله عليه وسلم وما يهدي الله بك صدقت. ايش رايك فيها يا شيخ عبد الله؟ هذه النقطه تقهويت ولا شيء؟ ابو معاذ كم مره قد قهويت مع الشباب؟ الدراسة الشبابية بعض الشباب أن يدخل يتكلم في موضوع الناس يمر في أجواء ثانية. فالسلام محضر. جيد زي ما قال، انك تجي اذا شميت فيهم ريحه امر او ريحه ما هي جيده، انك واذا شفتهم قاموا يدسون ولا كذا فاعرف انهم بعضهم لا شباب عاقلين. جلسنا مع شباب سووا الشاي قدامنا وصبوا لنا، والله ترددنا قالوا يا شيخ والله ان خالي مدسم. قلنا مره، قالوا مره. واحد قال يا رجال خلها تمسك معك على الدعوه، يجي بكره الظهر انت باقي على الشاطئ. قلنا لا منعونا كلها. في طريقه برضه مناسبه، انك اذا شكيت بس ما عندك يعني الشك من 40% وتحت، فواحد يشرب وواحد يستكفي علشان على الاقل يكون معك، على الاقل يسوق فوق يجيك ويوديك. لكن اذا شربتوا اثنين ما عاد احد يقدر يقودك. فهذه ممكن طريقه، لكن الاصل حقيقه في الشباب خاصه الجلسات الموجوده في الشوارع العامه وكذا ما فيها ان شاء الله من الامور. ليه انا اقول لا توسع على نفسك، وبيقعد يسحبك اصلا يبغى يبسط عليك، وبعضهم يبغى يصورك وبعضهم يبغى يستدرجك وكذا. فاقطع السالفه، انا لست يعني عالم، والمسائل هذه لها اهلها وكذا. المهم انك تسرح الطلح على ما قالوا. تحصل الشورى وانك توجه بس لا تنصحه ولا تقول شيء، تستوعب عليه توجه لين ما تحطه في مكان امن وتتركه، وفي نفس الوقت بعضهم تاب من الله تعالى. الشربان انواع، فيه ربع فل وفيه نص فل وفيه 3/4 وفيه فل كامل. فل كامل هذا ما عاد حولك. انا جيت عند شاب في محايل، انا واحد من الاخوان معنا دسم قربعه اظنها 84 ولا، واذا به جالس يلمع الكفرات ورافع الصوت الى اخر صوت، بعدين عنده من المضخمات هذه. جيت انا وخوينا، هو مقابل له جدار كذا شو اسمه جبل، جيت انا وخوي لبقنا الصدام بالصدام من الخلف، نحن وراه والجبل من امامه، يعني ما فيه فكه. طبعا خوي لحيته كثه كبيره وانا لحيتي صغيره، ما حبيت، قلت له تدري اقعد لا يختلع عنك عني انزل انا، ما يعني. اول ما شافنا ويشرد يبغى فين يروح، ركب السياره وقفل القزاز. عاد انا قد نزلت لابد اني احاكيه، ما عاد فيها كلام. لا بس نحن نبغى نحصل عليه فرصه عشان ما والله جيت اكلمه عيا، ادق عليه القزاز عيا، يقول لي كذا من القزاز. قلت له تكفى 2 سم بس، اقول لك 2 سم يفتح لي. عاود فتح لي شويه كذا، السلام عليكم، قال عليكم السلام، كيف حالك؟ طيب يا اخي ايش الاغاني هذه يا اخي، هيجتنا يا اخي يعني خبلت الناس، وكل من مر منا يقعد يتسمع وكذا. لو انك رخيت على قدك وكذا. قال اقول لك يا مطوع، قال واحد محبب وسكران وانت قاعد تنصحه، الله المستعان. قلت لا تدري افتح ما دامي خربانه، يوم تقول انت انصحه. قلت ما دامي خربانه افتح. عود فتح القزاز، سالته اذا بجاي من نجران، ما كلها ما ادري كم، حوالي 10 حبات ما ادري كم، وجاي يفككها في محايد. وبعدين قد هو باقي فيه، قال لي خلاص يا شيخ وابغى رقمك اتصل عليك، وقلت هاخذ هذا رقمي وهات رقمك. اتصلت عليه اليوم الثاني، السلام عليكم. عليكم السلام، كيف حالك يا فلان؟ طيب قلت صحي الرجال. قلت عرفتني؟ قال قلت انا اللي جيتك البارح. قال ايوه يوم جيتني وانا سكران. قلت الله يجعل لك خير. كيف اوضاعك؟ قال الله يهدينا الله يهدينا. وكان في بعضهم يستجيب زي ما قلت، وبعضهم لا والله ما درى عنك. المهم يا اخوه في نهايه الجلسه كما قلنا يوزع الشريط والسيدي على الحاضرين، لكن في طريقه ممتازه
عندك جلسة فيها 20 شاب، كم تهب لهم شريط؟ عدد السيارات ها؟ عدد السيارات عدد السيارات ممتاز، أو تحط لهم 2 3 إذا هم واجدين، إذا شفتهم يتطامرون عليها زدهم، ما اللي يبغى يا إخوان ترى عندنا زيادة شريط أو سيدي أو كذا، لكنك تهينا وتجعل كل واحد إيش بيسوون بها؟ وهم أصلا راكبين في سيارة واحدة، هذا تعطيهم على عدد السيارات، يا إذا طلبك زيادة تعطيه زيادة، يقول لك مثلا أبغى نوع ثاني غير هذا أو كذا ممكن. أما طرحها بطريقة يعني إهانة للشريط وكذا ما هي جيدة. هذه تكلمنا عنها يمكن قبل أشرنا إليها، لا يعطى الرقم إلا لمن يطلبه، إذا طلب منك الرقم قال له بتواصل معك، لكنك لا تفتيه ولا تكون مستشار ولا بس مجرد تواصل فقط على واتساب أو يرسل لك رسالة وترسل رسالة. فيه بعض اللجان الدعوية عندها رقم تواصل، جوال شارينه على حساب اللجنة، ويكون مع واحد معين هو اللي يستقبل مكالماتهم، فاضي لهم يجمعهم، عندنا استراحة في المكان الفلاني، عندنا نزل المكان الفلاني، عندنا محاضرة، عندنا ملتقى، يصير في حتى تواصل عن طريق الواتساب، يدخلهم في التويتر، في الفيسبوك، في أي طريقة أخرى. توديع الشباب بعد الدعاء بالتوفيق والسداد والصلاح مع الابتسامة. هذه هي الورشة الثانية أو النقطة الثانية. باقي المحاذير الدعوية، حد عنده شيء على ما مضى يا إخوة علشان نغير الجو قليلا؟ مشاركة ولا إثراء ولا تعقيب، ولا إذا كلامي ما عجبكم ترى ما يمنع، ما عجب كلامي نسلم تفضل. في حاجة بس زي ما تقول بالدعوة، اسلم. الابتسامة لو ما تدعو، ايه ضحكت مع الشباب وجيتم ضحكوا لو ما تدعون وتجمع عندهم على طول لو ما تدعون. ممتاز. أثرها قوي. راح نتكلم عن أثر الابتسامة في الورشة الثانية يا إخوة اللي هي فن الإلقاء، وتجدون سبحان الله كلام رائع جدا جدا عن الابتسامة وعن أثرها على الناس، ويعني بواسطة دراسات حقيقة. وفي شخصية مميزة في العالم العربي من الدعاة الكبار اللي يظهرون في بعض القنوات، وعملت دراسة كبيرة وطلع هو الشخصية رقم 1 بسبب ابتسامته. تفضل يا شيخ. قول يا شيخ بالنسبه لما تحدثت عن الرافضه ما يحدث معهم، تكلم عن الامور يعني ما وصل عند الانسان قد يتركهم على ما هم عليه من سواء سكر او منكرات، يعني باستقراء من عمل معهم وكذا يجد فيه امور يعني مداخل جيده، القبيلة مثل القبيله، الخلق، التركيز يعني على امور عامه مثل الجنه او شيء، بدون دخول في تفاصيل قد يعني توجد. والله يا شيخ جميل، لكن حقيقة الإسماعيلية بالذات احنا أكثر ما وقعنا في الإسماعيلية أنهم إذا شافوك كأنهم شافوا ملك الموت حقيقة، يعني يبغضونك هم سبحان الله وما يصدقون أنك تقوم من عندهم، فلذلك لا تهين نفسك ولا تذلها، ولا يقعدون يقطعون عليك بالكلام، خاصة إذا كنت واحد لحالك ولا 2 ولا كذا، ولا يقعدون بطريقة. لا جزاك الله خير، لكن أقصد أنهم هم عندهم استكبار حقيقة عجيب، وعندهم عزة نفس زائدة، وعندهم يعني أعوذ بالله سوء خلق حقيقة في التعامل مع الدعاء. نعم. في ناس منهم الإسماعيلية بدأوا يدخلون السنة عن طريق هذه الدعوة الأحباب الكثير، ومجرد عن القبيلة والكرم، ما هم يدعونهم ويطلبونهم. فدورنا كنا مع الشيخ عبد الحواشي، دورنا في أيام الاعتكاف يمكن حوالي 6 ولا 7 منهم إسماعيلية، هداهم الله عن طريق الأحباب. نعم، واعتكفوا معنا في المسجد، كنا يذكر الشيخ عبد الرحمن كان ما شاء منهم 2 ما شاء الله عليهم في الشطيب بالدعوة. الله أكبر سبحان الله. اخواني كلهم 5 يعني راحوا السنه الا عمي فلان، يعني واحد من عمانه عين الله المستعان. واللي يدعو ولده. الله المستعان. حتى انا في الاخير خاطر الشيخ لما يدعو ولده بذبح خليزه تجري معه. لا ممسوك. انا اشوف ذا واحد ممتاز. اي على حسب الثمرة، احيانا قد ياتي، قد ترى منها تقبل، قد ترى منها تجاوب. كنت في مدينة تدريب الامن العام، كان في حوالي 1000 طالب قريب، يمكن الاسبوع الماضي او اللي قبله، كنت اتكلم عن الاحداث الحاصلة ودورنا في الحرب الحاصلة عاصفة الصحراء وعملية إعادة الأمل وكذا. فتكلمت في البداية عن منهج الحوثيين بالذات، ما تكلمت عن أي منهج آخر، ما جبت طاري لا إسماعيلية ولا 12 ولا شيء، لكني تكلمت عن منهج الحوثيين وبينت عقائدهم. قاموا 2 عسكر من هناك وطلعوا، أنا والله ما دريت إيش طلعهم، بس شكلهم كذا
كلم الضابط، قاعد الضابط يناقشهم، بعدين عيوا وطلعوا. يوم جاء بعدين قالوا لي هذا اسماعيليه. طيب انا لا تكلمت عن الاسماعيليه ولا جبت طاريهم، لكن تكلمت عن عقائدهم. طبعا عقائدهم هي نفس عقائد تكفير الصحابه، سب زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، الكفر بالقران. هذه طريقه حقيقه في هدايتهم. كنت قبل امس في الطواري، كان عندهم برضه حوالي 500 600 طالب. قلت لهم: من اللي يروج الاشاعات؟ قاموا بعض الشباب الله يهديهم: الشيعه. قلت: لا ما هم الشيعه، عشان ابغى الطف الجو معهم. فلذلك تتكلم بكلام عن عقائدهم، لكنك لا تقولهم. زي الان فرصه حقيقه انك تتكلم عن عقائد الاسماعيليه والاثني عشريه والرافضه، بس لا تجيب طاري لا رافضه ولا اسماعيليه. هم يقولون اصلا ما احنا رافضه ولا احنا اثني عشريه، وترى كلهم فيما بينهم يكفرون بعض، كل فئه تكفر الثانيه. لكنك تتكلم عن عقائدهم وهو يبدا يشك. لما بس تتكلم بعلم وادراك وفهم، زي تقول له يعني كيف تكفرون ابو بكر وعمر؟ كيف يكفرون ابو بكر وعمر؟ والله جل وعلا قد اثنى عليهم مدحهم في القران. هل يثني الله جل وعلا على كفار؟ كيف تكفر الانصار وهم الذين قال الله: لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره؟ كيف تكفر واحد كان ثاني اثنين اذا ما في الغار؟ كيف تكفر ناس اختارهم الله لصحبه النبي صلى الله عليه وسلم؟ ترمي له هذه الافكار يبدا يتشوش هو. تقول له: كيف تسبون عائشه رضي الله عنها وقد نزلت فيها براءه يعني في سوره النور؟ مثل الامور هذه جيد. تقول له: طيب انتم تقولون هذول يقولون ان القران محرف، كيف والله جل وعلا يقول: انا نحن نزلنا الذكر وانا له حافظون، لا ياتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل محكم. بعدين عندهم قصه يقولون هذه ترى يعني قاسم الظهر لهم، يقولون ان القران اللي موجود عندنا هو ثلث وثلثان كتمها واخفاها الصحابه. وفي روايه عندهم هذه اللي تجيب العيد في مذهبهم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم كان نايم على ايش؟ على السرير. كان عنده غرفه نوم شاريها مستريع النبي صلى الله عليه وسلم. هاكل كذاب. كان مع سرير النبي صلى الله عليه وسلم، كان يرقد حتى على الارض، ينام على الارض حتى يأثر الحصير على جنبه. هذه بدايه الكذبه حقتهم. ثم جت العنز ودخلت غرفه النبي صلى الله عليه وسلم او حجره النبي صلى الله عليه وسلم واكلت ثلثي القران وبقى الثلث. فاللي عندهم هذا يقولون اللي ما اكلته العنز هو الثلث الموجود، والثلثين اللي في ذكر آل البيت وذكر الأئمة أكلتها العنز وراحت. ها؟ كلام فاضي. تقول لهم أصلا ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرقد على سرير. من فين جبتوا الخرافة هذه؟ زي أظن واحد من المشايخ يقولون جاء وحط حديانة أكرمكم الله في يعني بيده ودخل بها. قالوا: شو اللي جابك هنا؟ ليش تجيب حديانك معك؟ ما تستحي. قال: يقولون الرافضة أنهم يسرقوا الحذاين. قال: كيف؟ قالوا: سرقوها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا: اصلا ما كان في رافضه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. قال: طيب انتم ما جبتوا دينكم، معناته انتم البعيد كذابين، ما دام ما كان في رافضه ليش طيب تقولوا انكم يعني انكم خرج من اتباع النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذه يعني امور مهمه. بقى احد عنده شيء يا اخوه؟ حسن الخلق افضل الاسباب اللي تعامل مع الشباب مع الاسماعيليه، هم حتى هم تلقاهم خدومين ورجال حقيقه، وفيهم كرم وفيهم شهامه وقضاء حوائج الناس، ويسحرك باسلوبه وطريقته، لكنها يعني عندهم مبدا التقيه يعني ها؟ النقاش معه ما لا ما حد يناقش، لا تناقش. هو حسن الخلق كان سبب عند الله في وجه الناس، تعامل معهم مثل ما تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع المخالفين، هذا هو المنهج. لذلك هذا اللي ترى اللي اعطانا الاستاذ علي فايع في التعامل مع المخالف، هذا نحتاجه حقيقه في القوافل وفي غيرها. واحد داعيه كان مخرب ابوها، كان مسلم اللوحات وتاب الله عليه واصبح داعيه شبابي. دخلت السجن 20 مره واستخدمت جميع انواع الحبوب واستخدمت جميع انواع الخمر والخارجي والبلدي، وقد مسكت في 20 قضيه. من اللي سالك؟ من اللي طلبك تفضح نفسك؟ سترك الله جل وعلا. عشان تبغى تقول للشباب تروني فاهم الكفت كله وتروني حق شباب واني عارف ايش تسوون، ما في داعي. الله سترك وعافاك وتروح تفضح نفسك قدام الشباب، يعني ما هي طريقه حقيقه. وهذه يعني فيها مثلب حقيقه خطير جدا جدا في الدعوه. ما هو؟ من يعرفه يا اخوه؟ من يعرفه؟ مثلب او يعني خطوه حقيقه سيئه جدا جدا ولها آثار خطيرة جدا. ما هي؟ ينظرون لك الحين انك مسجون، انك منتهي وما عندك شيء.
لا هم ينظروا لك نظره كويسه، لكن انت شوهت شيء من السمعه. هذا يعني ممكن اسقاط سمعه الدعاء هذه برضه امر ثاني. ايش؟ كل امتي معافى الا المجاهرون، اتوقع ان يدخل في دائره المجاهره أي. والمعصيه وقد سترى. ربما بعض الشباب يقول بخربها وبعدين اتوب. هذا اللي نقصدها. ايش يقول؟ يقول يا ولد اثر الداعي هذا كان يا ولد فعل لها مبسوط له 20 سنه وهو داشر وما بقى شيء، ويوم كبر شويه ونعد خرب صار داعيه، ايش بلا اسوي مثله؟ خلني يا رجال بستمتع بشبابي وكذا، وبعدين اذا كبرت واذا بيطلع داعيه زيه وانتهت. وبرضه المساله الثانيه اللي قال الشيخ خالد، يقولون والله اثر هذول المطاوعه كلهم اثرهم قدهم منتهين، كلهم اثرهم قد خربوها. فلذلك ليس من الجيد حقيقه ان الانسان يتكلم عن ماضيه الا في حاله، في حاله إذا كان الناس يعرفون ماضيك أو المجموعة يعرفون ماضيك وتتحدث بألم وحرقة. ويا إخواني أنا والله قد مشيت في هذا الطريق وسويت وأنتم تعرفون الكلام هذا، والله ما وجدت السعادة، والله ما يعني بتجيبون شيء غير، والله كل الحاجات اللي سويتوها هذه أنا قد سويتها وتعرفون الكلام هذا. بس أنا أقول لكم الطريق هذا مغلق، لا تروحون فيه، تروا طريق سيء، تروا كذا من هذا الباب. وهذا تروا يعني له سلف من الصحابة، كان بعض الصحابة يذكر بعض ماضيه لكن يذكره ودموعه على خده وهو يبكي، ويذكره من باب يعني انه يحمد الله على نعمة الهداية للإسلام وعلى هذا الفضل متحدي بنعمة الله، وأيضا حتى يحذر الذين معه. وكانوا الناس كلهم يعرفون عنه، لكن أمور مخفية ما أحد يعلمها عنك إلا الله، وتروح تبثها قدامنا خاصة في مجتمع كبير في جلسة ما هي مناسبة. تفضل يا أبو معاذ. الله المستعان. انا احب كيفيه نزول ميدان الدعوه وتجمع الدعاء. الان بعض الشباب ينزل في اماكن تجمع الشباب ونتجمع 10 مطاوع وتخش السيارات الاولى والثانيه والرابعه والخامسه واحنا متجمعين وباقي ما نتقسمنا ولا سوينا. الاستطلاع باستطاعه حتى التلفون ابو محايد او منكر او في شقيق يسوى في ناس كذا كنا نفعل احنا ابو سعد الله يجزاه خير قبل 10 سنوات او اكثر في احد محايد قال والله تعالوا شقيق وحنا على هذا الامر بالاستطلاع. جميل. التجمع لا تجمع امام الناس، تجمعون حبذا لو روح في المسجد كما كان يفعل ابن تيميه ويمرر وجهه بالتراب. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله حتى استغرقنا في ناس من الدعاء ينزل معنا قال الله ما خلقت على وجهي الا ليش؟ بخلال هذا التجمع يعني نتجمع. ايضا انا بحب منها الاستطلاع كما قلنا قبل من ايضا الاستئذان هيئه الان كيف وضعك لما تنزل، كيف هيئتك، كيف لباسك. بعض الشباب يقول بلبس رياضه وانزل اليش منازل الشباب وانزل زي ما كانوا يسوون يفعلون ليش ننزل لا هيئتك. وهذه الدوره برضه مع الشيخ عبد الله الشهراني باقي لي من قبل يعني 10 سنوات نسال الله يحفظك. استفدنا فائده كبيره. الله قال هيئتك وايضا تجي ما تجي بهاتفك شريطك من جلسه لجلسه، لا تجي بسياره مضبوطه، سياره تمشي حالك من رازق ربي يا ابو معاذ. نطلع مع الشباب اللي رزقهم الله سيارات كويسه وامشي بس الله المستعان. طيب لما نجي نتجمع نحط اثنين ما عندهم زمن نقول انزلوا تنزل امام واحد يعتقد بجلسه عمره 40 سنه 35 سنه يعني حتى لما تكلم يقول نعم ايوه ما يصدق كلامك لانك اصلا منك اصغر من سنه. فلما ندير التوزيع نحط واحد ملتحي وواحد ايش؟ طيب واحد يتكلم واحد ماشي، طيب هذا يتكلم وش تخوي كان تعزز له ومشى ابو 5 دقائق هذه الامور وايش ومشي حالك ونسال الله يتقبل منا ومنكم صار عمل. طبعا مصادمه بالمنكر لا تصادم، تقول انت تدخل انت مدري ايش عرض وتجيبها عطنا العلاج، عطنا العلاج انت كيف وصلت لهذا الشيء؟ كيف ترددت؟ كيف وجدت السعاده؟ كيف وجدت الروحانيه؟ كيف وجدت الطمانينه؟ الناس في حاجه للعلاج، زي هذا اللي يقول يا شباب من الدرباويه منه يدقوا لي يدقون من الكول يدقوا لي هذه دعوه والله ما هي مستغفر الله. نسال الله السلامه. فاصبحت طلعت الدين ليش؟ من قبلكم هذا داعي والله ما هو داعي ولا يستحق حتى ان يمسك الميكروفون. استغفر. وحتى الميكروفون لما قال احد الدعاة ترى يا اخوان في مجاهده كثير من الدعاة نسال الله يكتب اجرهم من مساله الميكروفون هذا قال شو هذا تعرف من مكر القلوب. شهوة. نعم شهوة. الله دائما حتى الملتقيات لقيت ملتقى في 10 تمسك الميكروفون تتكلم اللقاء مع الشيخ تحصل لك قبل يبكي يرقب. يعني ما تتخلص. انا عندي كلام احسن، انا عندي كلام افضل، انا عندي لا اله الا الله. لا اله. الله المستعان. ما نضع الا رقم واحد منه شيخ فاضل بتجي اتصالات كما يقول الشيخ من شباب من نساء من فيه امور لا يعلمها الله. معضلات. نعم معضلات. الشباب عندهم قضايا يا اخي ما يتصورها العقل والله. لذلك حتى الملتقيات الدعويه نبغى واحد بس يمسك ميكروفون يجعل هو من الصداق بس واحد يقدمه وانتهى الموضوع، والثاني يروح اذا سعدت بخبر سبحان الله
بالامس تقريبا الاسبوع الماضي الشيخ سعد الله يجزاه خير يحيى سعد قال وش ابو سعد نزل الميدان. قلت طبعا ننزل الميدان بنروح السودان لانه يعرف هو يعني قبل الملتقيات ما انا دخيل علينا احنا نزاحم بس بالملتقيات نزاحم المنكر خلاص في واحد ماسك الميكروفون انت لا تجلس تشخص كل شوي تطلع وبعضهم حتى في المحاضرات كل شوي فوق باب المحاضره ويطلع يشوف ما عنده شغل يطلع امن وحمايه يعني انا موجود شوفوا انا موجود فلان وفلان ولا صوره كان يطلع في الكاميرا ايوه هذا زي نسال الله العافيه ويساعد نسال الله الله يبيض وجهك. انه يجهد نفسه في هذا الامر واذا وجدت واحد مثل امبارح السلف وارحم من البيت الله اكبر. يجلسوا منهم الله اكبر. الله اكبر. هذا الوقت اني اشارك بهذا الله يبيض وجهك يا ابو معاذ ويكتب اجرك. يستعملنا ولا يستخدمنا. ايش رايك في اللي يقول الحبيبه يدقون بوري؟ تسمع الدنيا كلها بوري. ايه زي اللي يقول له تروكم حبيبه ما عندكم مشكله تروكم على خير حبوا تروا الامر سهل يعني. ايه بعضهم يعني ما ينكر منكر بل قد يجد شاب مثلا تائب جديد وكذا ويقفون عند البقاله تبغى تشتري لك دخان؟ قال ايوه روح اشتري لك دخان. ولا هو ينزل ايش تبغى؟ قال ابغى مالبورو. قال اجلس وراح اشترى له مالبورو عشان يالف قلبه. وين احنا عمال محمد صلى الله عليه وسلم؟ ايوه لا ما هو صحيح. وبعضهم يعني في بعض البلاد العربيه ليست في يحملون الخمر يروح يشتريها ويجيبها للشاب هذا التائب عشان يومين ثلاثه وبعدين يبدا يدعو. ليس هذا منهج النبي صلى الله عليه وسلم. تركت فيكم ما ان تمسكتم به لن تضلوا بعدي ابدا كتاب الله وسنتي. اي واحد ياتي بمنهج او طريقه مخالفه لمنهج النبي صلى الله عليه وسلم خله يقعد. والحمد لله السنه واضحه يعني الامور الدعويه فيها ومواقف الدعوه عظيمه جدا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. خلوني بس عندك شيء ابو معاذ؟ دقيقه بس ما ادري عند ابو معاذ عندك شيء؟ شفت كرافات ايدك عود استغفرت. تفضل. المعصيه انك تنصحه بس زي ما قلت انك ما تشتريها ولا تخدمها بس اذا شفت انه يفعل المعصيه تصد منها ما تكلك الا ما شفت. وتجلس معه وهو يفعل المعصيه. لا بس زي ما تقول بعضهم التنباك والتلابه كثير من الشباب فندعوهم بعض المرات نشوف بعض المرات نطلع ما يبغون يشوفه يعني نصد ما نبغى. هذا منهج التبليغ يا شيخ. ايش يسوي؟ هذه طريقه غلط. التبليغ يا شيخ في بعض البلاد العربيه يذهبون هم اللي قلتهم ياتي عند شارب خمر فيروح يشتري له خمر ويشيله معه ويروح يسكره في الغرفه علشان يرقد ويقول بكره الصباح ما هو منهج النبي صلى الله عليه وسلم. ولا بعضهم يروح يشتري له دخان ولا شوف التبليغ الاحباب نتكلم عنهم قبل شيء والله بغيت اتكلم انا بس اني قلت يمكن الاحباب فضلاء واخيار وجزاهم الله خير ولهم جهود في الدعوه يا اخوه عظيمه جدا نفع الله بهم ولا احد ينكرهم والذي ينكرهم هذا كمن ينكر الشمس والذي ينكر جهودهم. لكن حقيقه عندهم اخطاء وعندهم بعض المخالفات ومن اعظمها بعضهم ليسوا كلهم عندهم مخالفات عقديه في مساله البيعه ومساله انهم يذهبون مع ناس عباد قبور خاصه اللي يذهبون الى الخارج وياتون يجون. انا جلست مع بعضهم واشتغلنا في المناصحه مع بعضهم كانت الاماره ترسلهم لنا كنا نتكلم معنا والشيخ يحيى البكري والشيخ حسن الاسمري عن ملاحظاتهم عن امورهم وكنا نقول لهم يا اخي والله اننا نحبكم ونجل لكم ونقدركم لكن انت الان عندك يعني شهاده شرعيه بكالوريوس اصول دين ولا كذا تعال يا اخي افتح لك درس في جامع الملك عبد العزيز والشباب اللي انت تجمعهم في الاستراحات وكذا وشغل خفي تعال هاخذهم يحضرون عندك المسجد. ايش المانع؟ ليش انك تتخشخش؟ وليش ما تبغى احد يدخل معك؟ وليش بعض المصطلحات اللي يفعلونها مثل الخروجات ومثل البيان ومثل الامور هذه كلها قد تكون وسائل دعويه لكن ليست يعني منهم. صحيح ان الشيخ بن باز رحمه الله قد يعني قال اقلوا عليهم لا ابا لابيكم من اللوم يسد المكان الذي سده لكن الشيخ تكلم ايضا عليهم في موقف اخر. الشيخ ابن عثيمين نفس الطريقه لكن الشيخ كان ينصح بدخول طلبه العلم والمشايخ معهم حتى ينوروا هم يعني مسائل التوحيد مسائل العقيده مسائل حتى الفقه. يعني واحد احنا جالسين عند الشيخ سعد في جامع الراجحي كذا ما ادري طلعت كذا يسلم عليه قال لي ذول ايش يسوون ذول؟ جمع كبير عند الشيخ في درس التفسير ايش يسوون؟ قلت يطلبون العلم عند الشيخ. قال والدعوه؟ قلت يطلبون العلم بعدين نروح ندعو. قال لي لا متى؟ الامه بحاجه والناس يحتاجون منك. قلت طيب بسألك سؤال. قال نعم. قلت أنت تصلي؟ قال ايوه. قلت إذا جيت تعلم الناس الصلاة وأنت خرجت إلى الهند ولا خرجت باكستان ولا تريد أن تعلمهم صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال ايوه أعلمهم. قلت طيب كم يرفع يديه النبي صلى الله عليه وسلم مرات في الصلاة؟ قال 2 1 3. قلت طيب يا أخي كيف تعلم الناس شيء أنت ما تعرف؟ كيف تبغى تعلم يا أخي العلم واذهب للناس. فهم يهربون من العلم الشرعي حقيقة. مسائل إذا جيت تتكلم في التوحيد مرة ما إذا شاف واحد يواجههم أو يخطئ في أخطائهم
سحبوا عليه، كانوا يزهموني احضر معهم وسافرت معهم ورحت معهم. يوم واجهتهم مره بعض الاخطاء خلاص والله لي يمكن 3 سنوات ما عاد قالوا كيف حالك. ما هي طريقه حق، والله احبهم والله اننا ندعو لهم، واني اذا عندنا واحد في الحاره او في كذا قد هو مره منتهي قلت لهم هاكم هذا رقم فلان تكفون زوروه وكذا. لكنه يبغى لهم تعديل، خاصه اللي ما عنده شطحات خاصه في العقيده، لانهم يذهبون مع ناس عباد قبور وناس عندهم استغاثه بالاموات، ناس عندهم شركيات في بنغلاديش وفي غيرها. اما اللي عندنا في الامريكان الحمد لله وضعهم يعني طيبه، لكن لماذا تبايع واحد؟ اليست عندك بيعه الان مع ولي امرك؟ كيف تروح تبايع واحد في بنغلاديش ولا تبايع واحد في الهند ولا كذا؟ وش بيعتان هذه من فين جبتها؟ الى غيرها من المسائل المهمه. نعم. الاول يا شيخ بالنسبه للمذهب اللي يتكلم عنه الشباب واليهود يعني اكيد ما يخالف، لكن الامر الاول المزاحمه في مثل هذا مع هؤلاء الشباب والتبصير والدخول معهم من اجل تبصيرهم كما قال العلماء. نعم. الامر الثاني الاخ لعله كان يسال وش الطريقه الصحيحه، فلعلك تجي الطريقه الصحيحه في التعامل معهم زي ما قلت لك، تاخذ منهم الزين وتخلي الشيء. تاخذ معهم الحاجه الطيبه، واللي اذا شفتهم شطحوا وخليهم يقعدون، لكنك لابد تكون على بصيره. واقول لك الشغل المخشوش هذا وايضا في مساله اهم منها كلها. انا قصدي ما هو قصدي على الاحباب، قصدي الشباب، لان بعضهم اللي اخوك واللي ولد عمك واللي يقول لك منهم من التبليغ. لا ما هو ليش؟ انا اتكلم عن الشباب عندنا انا بدعس لجنه التنميه الاجتماعيه، بعضهم يدخن ونقصه يسوي نشاط لا انت اذا كان على منكر امامك، يعني لو جيت انت وجلست عند الحلاق تبغى تحلق راسك واحد كلام، شفت واحد يحلق لحيته اتق الله، ما يجوز لك تجلس الا اذا انكرت عليه. شوف حلاق كم يحلقون لحاهم عند الحلاق، ما يجوز لك تجلس عنده الا اذا انت بتنكر عليه. اذا بتقعد تشوفه يحلق لحيته وانت تطالع فيه وتسكت فانت راضي، والراضي كالفاعل. انا اقول لك تجي عند واحد وهو قاعد يدخن قدامك حتى لو انه ابوك، اما انك تدعوه الى الله، اذا شفته مستمر فارق المكان. لا احنا ننصحه، ما انا تنصحه، واذا ما انتصح تترك المكان اللي هو فيه حتى ينتهي من هذا المنكر ثم تعود له. يعني لو واحد يشغل اغاني وانت جالس تنصحه، طيب عيل اقفل اغاني، ايش بتسوي؟ طيب والدخان ما هو نفسه، والتنباك ما هو نفسه، وحلاقه اللحيه ما هو نفسه. لا ادخل للحلاق، لكن اذا شفت واحد يحلق قل له اتق الله، ترى ما يجوز تحلق لحيتك، وقول للحلاق قل له خاف الله، ترى ما يجوز تحلق لحى الناس. ما بس انكر لا تسكت. اخوي ولد عمي من راى منكم منكرا فليغيره بيده. نعم. اخوي ولد عمي اطلعه معي يدعو به معي، بعضهم يدخن لا تسمح له يدخن، وما يدخن قدام الناس، يروح الحاله بعيد عني بدون ما يشوفني، يعرف اني اكشف انه يدخن. ما عليه، بس انت سوي كانك ما شفته. حلو، بس اذا شفته لابد انك تنكر عليه ولا تكره. لا احنا ننكر عليهم. اي لا تقول والله بألف قلبه، لا قول له يا اخي ترى والله الدخان حرام ولا يجوز لك، وارجوك اذا بتدخن لا تدخن قدامي. ما يهم. هو معنى لانه تفضل. محتاج البيئه، محتاج البيئه صالحه. سؤالك الله يوفقك. ترى ما عاد باقي الا 20 دقيقه. الان سؤالك صاحبك هذا او قريبك هل هو تائب او ايش وضعه او مو اقل ربع ساعه. يا ما هو يعني تاخذها معك طيب كيف تاخذه معك للدعوه؟ هو اصلا ما هو اهل للدعوه. انا كيف اخذ واحد معاه يعني صاحب معصيه هذا ويتعامل معي؟ لكنه يتاثر ويتغير. لا ما يتأثر. انا افضل معي عمره. هذا اشكال يا شيخ في اخذه للدعوه احيانا. البيئه بس تغيير بيئه. احيانا اخي ثم يصادقونه كذا. ابو ايش الله يحفظك، ابو خليل. ابو خليل الله يحفظك، اذا جئت به وهو توه تائب وجلس مع شباب، واذا بيشوف المالبورو ويشوف المرت ويشوف البلوت ترى يحن قلبه مسكين. ما هو بيدخل قدامهم يا رجال. لا اقول هو يشوفه في الجلسه ويشوف الشباب فالينها وهو قاعد معقد نفسه وماسك الطواعه دي، ترى يبدا يحن الماضي خاصه في بدايته. فالصحيح انه ما ينزل مره نهائيا، الى خله في السياره بعيد، لا تنزلها مع واقع الشباب وجلسات الشباب، ترى الشيطان حريص. بس انه خذاه معاه الى ما حضرناش دعوه. جزاه الله خير، يبغى يعني بعضهم ينحرج يعني اخويه ويعطيه واحد. على العموم عشان الوقت بس هذه لها يعني مناقشه اخرى ان شاء الله. ما تاخذه معك وتنزل الدعوه يا حبيبنا، هذا اذا نختبر الخير طبعا. نعم. ما يسمع من قريب واحد. نعم. خذها حتى لو اخوك اثنين. يا اخي اذا في هذا انتم معزين غدا عشاء حاجه تجيب واحد من الصالحين يذكرهم منه. اذا تحرك الامام يبدا هذا اللي يدخن اللي يعصى الله يبقى يتكرم منه، كيف نروح نمشي مع هذول، كيف نسوي، كيف نفعل، كيف نروح مع الصالحين. تبدا ايش؟ جميل. اما انا على معصيته واخذ الدعوه واقول تعال على اساس الف قلبه. جزاك الله خير الله يذيبك. في مسألة مهمة يا إخوة، النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن فاحشا ولا متفحشا. واحد يبغى يوصف
واحد طلع له بنت، قال جاء وفسخها وسوابها ورفعها ونزلها، ما هي طريقة وليست أسلوب. فيه بعض الشباب يوصف لك وصف دقيق كأنك تشوف لك فيلم قدامك، ما هو صحيح. يعني أو لامستم النساء، هذه يعني كناية عن الجماع في القرآن، حتى في خلاف كبير عند الفقهاء ايش المقصود بالملامسة، هل هو اللمس بشهوة، هل هو اللمس في المطلق، هل هو القصد في الجماع، هل هو قصد مقدمات الجماع، لأجل هذه النقطة. أيضا هذه تكلمنا عنها قبل قليل، وهو مسألة دقيقة عبد الله عشان الوقت بس، نشر الرقم وعرض الخدمات. ويا إخوة جئت في ملتقى عند الشيخ سمير والشباب في السودة، كنت أنا الضيف أصلا والضيف الرئيسي. أول ما جيت وإذا والله في شباب جاءوا من إحدى المناطق وطمروا، فقلت للشباب خلوهم يتكلمون لين يشبعون، باقي معي وقت ولو 10 دقائق قبل المغرب، تكلمت ما باقي في جزاهم الله خير، خلاص سدوا المكان. وأنا قالوا يا أخي المحاضرة لك، قلت لا خلوهم جزاهم الله خير. جاء واحد منهم متكلم وقطع في الآيات، الله المستعان، هذا آيات ما قد أنزلت لا في كتاب ولا في غيره، يعني يحرف في الآيات ما يعرف وداعية. شوية قال لهم يا إخوة الآن، طبعا سفلوني، الآن معكم الشيخ فلاني أميرهم، شيخ فلاني داعية وطالب علم ويقدم الخوية والمحاضرة لي، ما قدرت اذكرها يا شيخ، معكم الشيخ فلاني وتروه طالب علم وتروه مفتي اللي عنده أسئلة عن الصلاة، شوف التقويز، اللي عنده أسئلة عن الصلاة، اللي عنده أسئلة عن كلام الحين في شهر آخر شهر 8 عن الصوم عن شيء، ترى الشيخ جاهز. والله قام هذا المفتي السلام عليكم، قام يحدثهم ثم جاب آية قال تالله إن كدت لتردين، الآية تالله إن كدت أنت لتردين، وإذا بالرجال ما يعرف يقرأ القرآن، تالله إن كدت لتردين ويرتل القرآن. ذا المفتي وين طالب العلم وين اللي باقي بنسأل عن الصلاة، هو أصلا القرآن نفسه ما تكلم. مسكناهم أنا والشيخ عبد القادر بعض الشباب، أعطيناهم يعني دش كذا محترم على مسألة طلب العلم ومسألة عدم التصدر. هذه أحيانا بعض الشباب يحفظ له كلمتين ويظن أنه سبحان الله هو محدث الأمة وهو شيخ زمانه، وليس بالصحيح، بالعكس أنك الناس يتدافعون الفتوى، يتدافعون الدخول في مثل الأمور هذه، لكن أحيانا كما قال الشيخ خالد شهوة. وفي شريط رائع جدا غير ماذا يبان جائعان حين خالد السبت ما بعده، لكن في شريط ثاني غير مشهور غير معروف موجود في سلسلة التقوى اسمه دسائس النفوس، وفي كتيب له، هذا كتيب تنزله عن النت اسمه دسائس النفوس للشيخ محمد الشديدي، كتيب صغير وشريط ورائع جدا. وجلست أنا مع الشيخ وذكر فيه نماذج، قال والله إني ذكرتها من الواقع الذي عشناه. هذه يا إخوة مسألة مهمة، أنك لا توزع شريط وإذا بيتكلم عن أحوال الأمة. الجهاد وش درى دور ضعف، وش الجهاد؟ يبغى مساكين يتوبون إلى الله، بعضهم ياخذ شريط ما يدري ايش فيه ويوزع على الجهاد، وشويه واذا بقد اوقف البرنامج والنشاط هذا كله علشان مثل هذا، اتاكد ايش الشريط، وش مصدره، وش وضعه. حتى بعض الاشرطه الان يعني بعض المشايخ ممنوعين من الدعوه، موقفه مسحوبه اشرطتهم، يعني من باب الحكمه مع ان اشرطتهم راعيه. يعني اضرب لكم مثال، الشيخ خالد الراشد موقفه جميع اشرطته في التسجيلات، مو تعرفون منه خالد الراشد، رجل فاضل واشرطته مؤثره، بل اني اجد شباب ما عليهم اي اثر استقامه، والله اول ما يدخل يقول له عندك شريط كذا حق خالد الراشد، لكن لاجل مصلحه الدعوه خفي عندنا بدائل، عبد المحسن الاحمد عندك المغامسي، جيبها واترك الامور اللي تثير عليك. واذا يبغى خالد الراشد يدخل على النت يحصل جميع محاضراته وجميع دروسه. هذه قد تكون حقيقه لها اثر في مسائل في الدعوه وامور الدعوه. فيه مساله مهمه اللي هي مسألة الدخول في مع الشباب اللي يتكلم عنها أبو معاذ جزاه الله خير، الدخول في الملتقيات الدعوية. يعني كم مرة والله غامرنا، أقول لكم غامرنا وسلمنا الله. جينا مرة في المطل حق محايل وفيه ما يقارب 1000 شاب، أعداد ما تشوفوا من كثرتهم، وإذا بهم رقص، وفي مكان ثاني مضاربة، وهناك يبحثون. صبرنا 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 صبرنا، نبغى ندخل نسوي ملتقى، ما في أمل، توقف الشغل. والله طمرنا بالبركة ولا زالت مصورة عندي إلى الآن، لكن أقول لكم يعني الله اللي ستر علينا. ولا الصح
ان ما ننزل، لكن كان راي اكثر الشباب يا اخواني ننزل ونبدنا نفرش ونركب السماعات وبيهجدون. بالفعل نزلنا وهم يرقصون شافونا، ويعني ستر الله علينا ولا طريقتنا غلط حقيقه، وجو نزل الفرش معنا وقمنا. بدا واحد من الشباب يقرا قران، واذا ما عاد فيه شيء من المنكرات اللي كانت موجوده، مجرد ايه سبحان الله تغير البركه، لكنها طريقه غير صحيحه. يعني المفروض زي ما قال ابو معاذ، يعني ليس كل مكان تصلح فيه الدعوه، وليس كل مكان تصلح فيه يعني الملتقيات، وليس كل مكان يصلح فيه الجلسات الدعويه. احيانا قد تجد زي شارع المياه مثلا، هذا اللي فيه التفحيط، او شارع القريقر هذاك الجامعه، ما يصلح فيه دعوه نهائيا. ايش يصلح؟ السلام عليكم على 999 ولا 993، يا اخواني في تفحيط بالمكان الفلاني، بلغ واتقوا الله في الاحوال. يجون يفرقون، لكن اجي ادخل بينهم او اجي افرقهم ما هو صحيح. مساله ذكر ابو معاذ مساله لبس الملابس الرياضيه اللي بينزل الشباب. انا لست مع الشيخ خالد، قد تكون مطلوبه حقيقه الانسان يكون بسمت وكذا، لكن في بعض المواقف مثلا لو جيت تبغى تنزل على شباب في ملعب، تبغى تذكرهم تبغى تسمعهم، احيانا يكون لبسك الرياضه هذا يفتح لك باب لهم حقيقه يعني جيد، من باب انك تدخل عليهم. هذه لها يعني حاله خاصه قد تصلح فيها، لكن لا تصلح انك طالب علم وتجي تحدث قال الله قال رسوله وتجي لابس ملابس رياضه في كل وقت. لكن قد تكون في مكان معين او في جهه معينه قد تصلح فيها. مساله مهمه في مساله الملتقيات الدعويه، يعني بعض الشباب يبغى هو اللي ينكت ويهاب القصائد والمسابقات، وهو اللي يبدأ في المحاضرة، وهو اللي يختم، وهو اللي يوزع الجوائز. ليه يا أخي؟ ليه؟ ما في إلا أنت وذول 10 أو 15 اللي جالسين ما لهم أي دور، جايين كذا يتفرجوا معك. غلط. الطريقة كالتالي، أجي أرتب، تعال يا فلان أنت اللي تجي وتعطي الشباب مصطلحات. يمكن بعض الشباب اللي ما قد شاركوا الملتقيات يبدأون يعطونهم قصائد ولعب شهري ودمات وخطوة، طبعا بدون حركات جسدية، باللسان فقط. الحركات الجسدية هذه ما تناسب. ثم يجمع الشباب، إذا تجمعوا يسوي لهم مسابقات ومسابقات، يا هو ويا واحد ثاني. ثم هذا الشيخ الواعظ اللي بيجي، أرجوك يا أيها الواعظ اترك القصائد واترك المسابقات لغيرك، خليك تجيهم صورة واحدة، لكن قبل شوية تنكت وتضحك وكذا وشوية تطمر وإذا بك تعظ ما تليق نهائيا. نحن اتفقنا مع الشباب اللي بينكت ولا يسوي قصائد لا يتكلم بأي موعظة هذه الليلة، يتكلم بدل فلان. إذا انتهى واجتمعوا الشباب أبدأ أنا يعني أتكلم بالموعظة التي يعني المطلوبة، لكني لا أظهر بمظهر مخالف، لأنهم ينظرون لك قدوة، ينظرون لك كذا، وفجأة يتفاجؤون بأن هذا اللي كان ينكت قبل شوية ويضحك ويجيب نكت ويجيب كذا وإذا بقدوا داعية انقلب فجأة كذا. أيضا يكون في توزيع الأدوار، أنت يا فلان على التصوير، أنت يا فلان على الصوتيات، أنت يا فلان تروح تجمع الشباب تطلبهم يجلسون، أنت يا فلان تفرش الفرش. من البداية يكون كل واحد عارف دوره وعارف طريقته، عشان ما تجون يا فلان جيب، قال لا أنت جيب، يا شغلتي أنا مشغول، لا كل واحد يعرف شغله ويعرف طريقته عشان تترتب الأمور. يعني هذا ما يعني تيسر في هذه العجالة. من عنده شيء يا إخوة يعني يشاركنا به في ال4 دقائق، ومن أراد أن ينصرف للبوفيه فحياه الله. تفضل يا